السوداني محمد الشياع السوداني وين؟ هيئة النزاهة وين؟ البوق عينك عينك وين؟ قاعد يبوقون بالبصرة، الأحزاب العصاب قاعد تبوق بالتعب مال خريجين البصرة، ملحق 2020 باقوه باقوه طوع لهم على مود الانتخابات. تعالوا انتخبوني واسجلكم. وهذول المتطوعين صار لهم 3 سنين و5 سنين وخريجين ومن الاوائل وتعبانين وكل شيء ما. انا الاحزاب، انا محمد الشياع السوداني مو شريف فيكم اذا ما يطلعون. سوي قل له هذول 90%، هذول يقول معين 90% بالمدينة راح وباعوهن، كل بيت اربع بيوت على مود الانتخابات، حتى توديهن العدي عواد حتى ينتخبكم. وهاي ال5 سنوات متطوعين والخريجين واللي يداومون المدارس وملحق 2020، هذا ملحق 2020 هذه. وامس محمد الموسوي يقول اكو احزاب واكو هذول يردون يدسون السم بالعسل، وحاط له كم واحد ويقول لهم هذول مال المدينة 90%، هاي 90%، راويهم ال 90%، حاط له 10 نفرات يقول 90%. راويهم، هاي الخريجين المتطوعين، هاي الخريجين المتطوعين، هاي بالمدارس ثلاث نفرات. رفعوا ايديكم ورفعوا ايديكم.